اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق وقولك الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم وما أنت به أعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم وما أنت به أعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا، وأن تجعل عاقبة أمرنا رشدا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه في كل وقت وحين. اللهم آمين. نستودعكم عناية الرحمن الرحيم.